استطفلوا الحبيب ديالي. اليوم مش نرمي معكم الخبز، ارميوها فاش مرمي واحد جوج ثلاثة. المهم الحبيب ديالي نتمنى تكونوا كاملين على خير بخير، سواء داخل المغرب أو خارج المغرب. اليوم نحميو الفرنة باش نرميو فيها الخبيز ديالنا اللي هي طرية، وعواشركم مبروكة، تدخل عليكم بالصحيحة والهنا والتيسير والرزق باش ما تمنيتو ان شاء الله. وما تنساونيش معاكم واحد ال j'aime واحد like وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد فضلا وليس امرا. المهم الحبايب ديالي كيف ما تشوفوني هنايا راني الفرنة كنميل ديك الجمر اللي طاح ليا كنميلو للجنب، حيت ما يمكنلياش نخليه في الوسط تاع الفرنة. هادي هي ديك الجمرة ولا طاحت ليا نولي نميلها للجنب، حيت الا خليت الجمر في الجنب في الوسط راه غادي يحرق ليا الخبز. اما الا ميلت ديك الجمر للجنب ما يحرق لياش الخبز. كاين اللي يميل الجمر لهذا الجنب ولهذا الجنب بجوجهم شوية شوية، كاين اللي يميل لجنب واحد، ليك اختيار. بالنسبة للاسرار ديال الفرنه، انا براسي ما كنتش نعرف نحميها الفرنه. الحبايب ديالي من تولي بيضة الجناب ديال الفرن يوليو بيضين، عارفين ديك الساعات غير رمي الخبز ديالك. شوفوا راهم ولاو بيضين كثر الراس ديال الفرن، رميو.